ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. على بالي بلي هاد الخطره غبت عليكم بالبزاف، مي معليش انا عاود وليت لكم بوصفه جديده. واش نقول لكم، سي دي كاب كيك غو شوكولا، غو بونتي شوكولا افيك دو لا نوا دو كوكو اي دو لي كونسونطري. الوغ نبداو. الحاجه الاولى هاد لي كاب كيك تاعنا فيهم عده مرحلات. عندي حاجه الاولى لهنايا سي نبدا بلي بول دو نيش تاعي. لي بول دو نيش تاعي نسحقوا شويه لا نوا دو كوكو باسكيلا هكذا، و شويه تاع لو لي كونسونطري. واش راح ندير لهنايا؟ نبدا بسم الله. واش راح ندير؟ الوغ نحط لا نوا دو كوكو تاعي ماشي بزاف، قيس هذا الغراف هذا، ونبدا نشمخو بلا نوا دو كوكو بلي كونسونطري تاعي. فوالا شوفوا، راح نستعمل يديا هكذا. هادو زوج مكونات. فوالا هكذا. دوكا واش ندير؟ شوفوا البنات، نكورهم كريات صغار، تقدروا توزنوهم، تقدروا تعينوهم هي بميزانكم، نسقهم مليح. البنات كي تحطوا لي كونسونطري ما لازمش تشمخوها بزاف لا نوت كوكو. الوغ شوفوا هامليك، نزيد لهنايا نشكلهم كريات ونحطهم في الطبيسي. هامليك لهنايا يعني بعد ما شلكتهم شكلتهم كريات. واش راح ندير لهنايا البنات؟ لهنايا هادو لي بول ندخلهم داخل الفريغو. اون اتوندون جو في فير ما بات تاع لي كاب كيكس. الوغ لا بات تاع لي مادلين تاعي، بون الحاجه الاولى نسحق لو مول هذا تاع لي مادلين، ونحط فيهم دي كيسات. نوجد لو مول تاعي، نشعل لو فور تاعي ا 180 دوغري. الحاجه الاولى اللي نديرها، الوغ نبدا بالبيض. عندي لهنا 3 حبات بيض، عندي نص كاس تاع الزيت او ميم طون مارغرين. انا درتها ميلونج، هذا الميلونج يجيني بنين خير من زيت وحده ولا لا مارغرين وحدها، جو سي با بوركوا. لهنا عندي كاس غير ربع تاع سكر، انا استعملت هنا سكر بني. ولهنايا كاس ونص تاع لا فارين. عندي ان باكي دو ليفور شيميك، عندي اون بيسه سال، عندي une grande cuillère تاع لو كاكاو، عندي لهنايا دو لا باتا تارتيني نيمبورت، تقدروا مغرف كبيره تاع لا باتا تارتيني، وعندي ان ياغورت ناتور. الحاجه الاولى اللي نبدا بها هي البيض. بسم الله، نحط البيض تاعي، واحد زوج، الله يبارك. انايا لهنايا درت 3 حبات كبار تاع البيض، دونك نتوما تقدروا ديروا حتى 4 كي يكونوا صغار. نحط السكر تاعي، الكاس غير 4 تاع السكر، نص كاس تاع الزيت، لو ميلونج تاع الزيت والزبده. البنات الزيت ولا مارغرين، البنات سيو هاد الوصفه مزالي با لو ريغريتي، سورتو هذا لو ميلونج تاع الزيت ولا مارغرين يجينا ان تري تري بون غو في لي مادلين تاعنا. فوالا نخلط مليح. نتوما تقدروا تستعملوا الباتور ولا الفوي كيما تحبوا. نحط لا بانسيت سال تاعي، القرصه تاع الملح تاعي، نخلط حتى كي يبيض لي. لهنايا جو مي لا بوط تاع ياغورت ناتور تاعي. اللي ما عندهاش ياغورت ناتور تقدر تستعمل الحليب. الحليب سي نص كاس اوسي، لي ميم ميزور تاع الزيت، لو ميلونج تاع الزيت و لا مارغرين. فوالا جو ميلونج اوسي حتى كي تخلط لي. لهنا جو برون ما باسوار، لهنا نحط الصفايه تاعي. الوغ كاسكو جو في، نحط لو كاكاو تاعي، نحط الكاس تاع الفرينه،
نزيد لو دومي فيغ اوسي ونحط لو باكي د ليفور شيميك تاعي طابق شفتي دا التقليد. Je prends une cuillère. البنات سورتو في الصيف لازم تصفيو كلش، سورتو لا فارين سميدي تو دو بريفيرونس اشاك فوا تغربلوهم البنات، اي سورتو اون ايتي. فوالا جو مي المغرف كبيره تاع لا باتا تارتيني pour donner un bon goût les madeleines تاوعي. Voilà. Je mélange le tout. alors البنات لهنايا هاوليك القوام اللي انا تحصلوا عليه. فوالا لهنايا جو برون ميم لي بول دو نيج تاوعي تاع الكاكاو و بلوتو نوا دو كوكو مع نسلي كراميل بلوتو نسلي لو لي كونسونطري نسلي. كاسكو جو في نعمر مون كاب كيك، نعمر الكيسات تاعي هكذا، ما نعمرهاش بزاف، نبدا نحط دو كويير، نزيد لهنايا نحطها في الوسط، نزيد عليها مغرفه صحت لي جوست ان بو باش تتغطى باش ما تهبطلناش الداخل. نزيد معكم وحده. الوغ نعمر الكيسه تاعي تاع المادلين. ما تنساوش البنات لو فور تاعي راهو شاعل ا 180 دوغري. فوالا ما نعمرهاش بزاف، نحط اون بول دو ناج تاعي فوالا ونغطيها فوالا. نكمل هادو ونعاود نوري لكم. الوغ لهنايا البنات انا عمرتهم كاع، واش ندير نخبطهم شويه باردون بور لو بروي. الوغ لهنايا ندخلهم داخل لو فور تاعي، ندخلهم داخل لو فور لي جو لي بري شوفي ا 180 دوغري 180 درجه، سخنتهم من قبل. ودركا نروح المرحله الثالثه، هادو يطيبوا وانا ندير لا شونتيي تاعي اللي نديرها من الفوق. البنات لهنايا بعد ما خليت الكاطو تاعي في الفوق، لهنايا ندير لا troisième étape تاعي. لا troisième étape تاعي جو بريبار لا شونتيي تاعي. الوغ لهنايا عندي كاس حليب بارد مي فريمون بارد، وعندي لهنايا ان فير دو بودر شونتيي. فوالا خصيو تخيرو لا بودر شونتيي اللي تكون بنينه. وعندي لهنايا لا نوا د كوكو هنسام شويه، ولهنايا اوسي عندي لو لي كونسونطري تاعي. فوالا نحط الكاس تاع البودر شونتيي تاعي، نحط الكاس البارد تاع الحليب ان فير دو لي تري فروا، ونستعمل الباتور تاعي. البنات لهنايا بعد ما طلعت لا كريم شونتيي تاعي واش ندير لها بليسك ما تنساوش لا بودر شونتيي لهنايا تكون سكري و لو لي كونسونطري تاعنا يكون سكري. كاسكو جو في نحط 2 كويير ا سوب تاع لو لي كونسونطري، ونزيد نخدمهم بالباتور اوسي. البنات لهنايا تطلق لكم واحد البنه انكرويابل. لهنايا جو راجوت اوسي
2 cuillères à soupe تاع لا نوع كوكو. الوغ لهنايا نحط 2 cuillères à soupe تاع نوع كوكو. ça donne vraiment un très bon goût. ان شاء الله بك تسيو لي هذه الوصفه وتعجبكم. alors je commence. voilà هاي لك لا شونتيي تاعنا اللي راح نشبحوا بها لي كاب كيك تاعنا. هذه نحطها في لابوش ادوي ونوري لكم لو ريزولتا تاع لي مادلان تاعنا ونعاود نولي. هامليك لي كاب كيك تاعنا كيفاش خرجوا. فوالا نخلوهم يبردوا فريمون بيان باش هكذا نحطوا عليهم لا شونتيي تاعنا وما تذوبش. اون اتوندون لا شونتيي اللي خدمتها راهي داخل الفريغو باش هكذا تبرد اوسي وما تحبطلناش. الوغ هامليك لي كاب كيك تاعنا جيسبر vous êtes en train de voir. فوالا هامليك كيفاش خرجوا. هادو تقدروا تاكلوهم ديريكتومون هكذا البنات. الوغ نخليهم يبردوا نعاود نولي لكم ان شاء الله. هامليك بعد ما خرجتهم وخليتهم يبردوا نحكم لا مادلان تاعي. واش ندير؟ نبدا نزينها. حطيت لا شونتيي تاعي دون اون بوش ادوي ونبدا. بسم الله. دقيقه برك نغلق مليح. الوغ لهنايا راني بديت لهنايا واش ندير. هيا نخير هذه. هاي نخير هذه لا مادلان تاعي. واش ندير لها؟ نحكم لا شونتيي تاعي راهي لهنايا ونعبس ندير بهذه الطريقه. فوالا نزيد. Oh là là, j'ai fait une bêtise. Voilà. نزيد لهنايا. ونكملهم ونعاود نولي لكم في صحن التقديم. الوغ لهنايا يعني بعد ما راني شبعتهم واش ندير؟ عندي شويه لا فيرميسيل وشوكولا باش نعرفوا بلي هذا الكاطو تاع شوكولا نحطوه من الفوق ونزيد شويه نوع كوكو. نكملهم ونعاود نولي لكم. هاوليك الريزولتا تاع لي كاب كيك تاوعي نقو بونتي.